يا جماعة هذه العصبانة الساحلية وميمتي توا تعمل لكم في العصبانة الساحلية. الفرق بيننا وبين العصبانة الساحلية وبلايص أخرى، رانا الكرشة نولدوها ونفرقوا بين طبقتين. أول حاجة تجيب لك كونتيتي دوبل، ثاني حاجة البنة متاعها تولي خير على خاطر ترهيها في الكرشة يا جماعة. كعبة البونيس قولوا لنا انتم منين وتحطوها ولا، وشوفوا منظر العصبانة كيف انه حاجة تشهي على الاخر. تو تضمنها بيديها ميمتي العصبانة وتسكر عليها بالردي. ريتوك تسكر عليها بالردي. الردي راهو باش يسيب نكهه بنينه على الاخر. الردي الصفاقسيه مثلا عصبانتهم يعملوها كلها في الردي، لا نحن نعملوها اشتراها في الكرشه المولده واشتراها ملفوفه في الردي. وتوا تبعوا فاصل المصران كيفاش بتسكر ميمتي. شوفوا كيفاش تلف عليها، تعمل عقده بيديها وبعد تجبدها في العصبانه وتسكر يا جماعه. تبعوها مره اخرى، تلف تعمل عقده وتسكر تجبد. ما شاء الله. هذه بعد العصبانة يا جماعة نكبسوها بخيط لقيان، نكبسوها بخيط لقيان وشوفوا ما شاء الله هذه نتيجة متاعنا. العصبان وحده يحكي منظره لوحة فنية. هذه لوحة فنية من يدين ميمتي.